اليوم كنت ادور في اغراضي القديمة اللي عندي في الكويت، لقيت هذا الدهن العود بورمي ماكينة. حقيقة استغربت شلون ناسي حاطه هني دهن عود. شنو اكلمكم عنه يا جماعة؟ فاخر وجميل، جميل جدا. يعني اول ما تحطه انت على يدينك تجربه مباشرة عقلك راح يقول لك هذا من نوع الفاخر اللي بهالزمن بصراحة ما تحصله. مر علي انواع من الماكينة، حقيقة هذا النوع جدا مميز، مكسب يا جماعة والله. وفوق كل هذا العرض اللي بقدمه لك، انا اقول لك لحق. اولا شوفت عينك الكمية هذه هي بس، التولة 45 دينار كويتي، ما بيزيد عليك، ما ابي اقول لك اخذ اكثر، يا دوب اذا لحقت عليه على الطابور اللي راح يحصل على كذا واحد راح يدخل علي. السعر مكسب، متابعيني يستاهلون التميز، وهذا دهن عود بالفعل مميز.